Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Voilà le français avec moi, professeur Madame Amina, professeur de DALF, TCF et TEF. Cette vidéo est justement pour les étudiants qui veulent voyager pour étudier dans les universités françaises. دونك اهلا وسهلا بيكم. فيديو النهارده خاص عن الطلبه اللي حابين يجتازوا اكزامان تاع TCF DAP للالتحاق بالجامعات الفرنسيه. طبعا في ناس بتبعد عن الدولف، انه طبعا اي جامعه بره بتحتاج مستوى نيفو B2، فهو طبعا عشان بس نكون واضحين الفرق ما بين الدولف والTCF، ان الدولف صعب نوعا ما، يعني هو يعتبر اكاديمي وصعب نوعا ما، رغم انه دلوقتي بقى اسهل وهعمل لكم فيديو عنه مخصوص كمان. بس مهما كان لو جينا نقارنه بالTCF DAP للناس عايزه تهاجر للدراسه، بيكون ان TCF DAP اسهل. دونك سي كوا لو TCF DAP؟ يعني TCF DAP الاول لازم نفهمه، هو عباره عن تيست دو كونيسونس، تيست كونيسونس دو فرونسي بور لا دوموند دادميسيون بريالابل. يعني هو قبل ما بتوجه لطلب الالتحاق باي جامعه لازم يكون عندي هاد الاكزامان اللي هو TCF DAP. خدوا بالكم من المسميات، لان انا عندي TCF DAP، TCF كندا، TCF كيبك. فاللي عايز يدرس في الجامعات لازم يلتحق بامتحان اسمه TCF DAP. داكوغ؟ دونك ده اول شيء. تاني حاجة عايزين نعرف يعني الإكزامان ده عبارة عن إيه؟ الإكزامان ده مقسم ل 5 épreuves، 5 épreuves. طبعا في منهم 3 épreuves obligatoires، 3 منهم إجباري إنك تجتازهم أو إنك تجتازيهم، وهو عبارة عن compréhension d'oral و compréhension d'écrite و compréhension و maîtrisée de la langue française. دونك ده لي 3 زيبروف الاوبليغاتوار. طب لي زيبروف اللي مش اوبليغاتوار بالنسبه لنا هما الاكسبرسيون اكريت والاكسبرسيون اورال. طبعا في ناس بتاخدهم عشان تعلي السكور بتاعها بيكون افضل، سينو لي 3 لو احنا كابابل ان احنا نجيب دي نوت عاليه خلاص مش محتاجين ناخد لي 2 زيبروف الباقيين. دونك هنيجي نفصل كل زيبروف على حده. انا عندي كومبريهنسيون اورال بيكون عباره عن 29 كيستيون، يعني بيكون 29 مقطع، طبعا 29 اوديو بنسمعه في خلال 25 مينوت، 25 دقيقه. طبعا المشكله انه ان سوليكوت، استماع واحد فقط. بس عشان بس نكون واضحين ان لي كيستيون بتمشي بالتدريج. طبعا بتبتدي معاك بالنيفو A1 وهكذا، نيفو A1 A1 A2 B1 B2 C1 C2. فكل ما الكيستيون يبتدي صعوبة الاوديو معايا ونوع الاسئله. بس طبعا احنا تقريبا يعني حتى لو واحد نيفو بتاعه بسيط ممكن يمشي مع لي كيستيون جوسكا 15 لغايه كيستيون 15، بعد كده بيبتدي لا صعب شويه. فدونك ده عايز بريباراسيون كويسه جدا. طيب الاسئله دي بتكون عباره عن ايه او نوعها عامل ازاي؟ انا اول حاجه باخد ورقه بابيي لوحدها خالص بعيده عن ورقه الاسئله، فيها بس خانات، هنزل لكم صورتها شكلها. بيكون طبعا كومبريهنسيون اورال قلنا 29، هيكون عندكم 29 والاختيار ما بين A B C. مجرد اني بعلم على الاجابه فقط، انا ما بكتبش حاجه، انا بعلم طبقا اللي بنسمعه، وهتشوفوا معانا نموذج اكزامان ازاي بيتحل. فدونك انا بسمع الاورال، بسمع الاوديو، وبيكون عندي الاختيارات او هم بيقولوا الاختيارات في الاوديو بالنسبه للاسئله 5 كيستيون الاولانيين، وبحل. فهو سهل وفي نفس الوقت صعب. سهل ازاي؟ سهل ان انا كل كيستيون بسمعه لوحده، على عكس الدولف انا بسمع الاوديو كامل والاسئله كتير. TCF لا، انا بسمع اوديو خاص بالاسئله اللي قدامي،
يعني بيكون تقريبا مدته يعني بسيطة جدا يعني. بمشي مع الكيستيون لغايه ما بخلص ال 29، وطبعا لازم امشي مع الاوديو ان هو ان سول ايكوت في مده 25 مينوت. ده بالنسبه للكومبريهنسيون دورال. طبعا بتكون الاسئله خاصه باللافي كوتيديان. ببتدي شويه يعني بيبتدي حسب المواضيع اللي مفروض الواحد يدرسها، وحابه احط لكم المواضيع دي في فيديو اخر بحول الله. طيب بعد كده عندي اللي هو les preuves obligatoires maîtrise des structures de la langue اللي هو خاص بالجرامير. طبعا لازم نكون دارسين جرامير كويس جدا. فدونك في 18 كيستيون، 18 سؤال برضو اختياري، بمجرد اني بقرا واعمل كوش على الريبونس. فده يعتبر ان الناس يعني لو ذاكرنا جرامير كويس بنقفله بنجيب فيه سي 2. بالنسبه للتروازيام بروف عندنا اللي هو كومبريهنسيون اكريت، وهو عباره عن مقاطع مكتوبه بتبتدي برضو زي الاورال ما قلنا. بتبتدي معايا القطعه صغيره صغيره فصغيره، فبتبتدي تكبر معايا شوي شوي، بس برضو مش بالكبر بتاع الدولف خالص. الدولف بتكون صفحه كامله الواحد بيتوه فيها. فدونك لا، هي بتكون قطع صغيره جدا. وبرضو انا اعتقد ان كومبريهنسيون اكريت بسيط نوعا ما لغايه الكيستيون. هو طبعا برضو 29 زي كومبريهنسيون اورال، 29 قطعه عندي مع الكيستيون بتاعها. ممكن نقدر نمشي لغايه 20 كيستيون، 20 كيستيون من غير ما اكون يعني اني مستوى عالي جدا في لا لونغ فرونسيز. بس عايز شويه قراءه وتدريب على الاكزامان، واني اكون في نيفو على الاقل B2. لو انا في نيفو B2 صدقوني هتجيبوا نوت C2 في الكومبريهنسيون اكريت. طبعا مده الكومبريهنسيون اكريت هي مدتها 45 مينوت. دونك عندنا الاورال زي ما قلنا انا بمشي معاه بيكون في 25 مينوت، والجرامير بيكون في 15 مينوت، والكومبريهنسيون اكريت بيكون مدته 45 مينوت، 45 دقيقة. فمدة الامتحان بتكون ما بين ساعة 25 ساعة ونص تقريبا. ده بالنسبة لزيبروف اوبليغاتوار. طيب ازاي اني اصل لنيفو C2 او C1؟ يعني على الاقل طبعا الجامعات بتقبل B2، بس الافضل ان احنا نجيب نوت عالية شوية. اني طبعا اسمع لي شانسون كتير جدا، ادخل على TV 5 موند، هتلاقوا ديكزارسيس سماعي مع الحلول بتاعتها. ضربوا كتير جدا، اسمعوا كتير، شغلوا TV 5 اللي هي شان، اتفرجوا على ديميسيون سبورتيف، اتفرجوا على لي فيلم سيري عشان ميتريزي لا لونغ فرونسيز. واللي مش قادر انه يتوجه لوحده ممكن تستعينوا باي بروف دولف يساعدكم، او TCF يساعدكم للوصول للمستوى اللي انتوا عايزينه. بالنسبه للجرامير اعتقد جرامير بسيط جدا. لو جبنا اي كتاب جرامير وقعدنا ندرس الجرامير، وبالنسبه للناس اللي رايحه للانيفرسيتي اكيد هم درسوا الجرامير وكده، فدونك هيبقى الموضوع بسيط جدا. مجرد انه يحل كتير ويتاكد، يعني على الاقل يحل من 5 ل 6 اكزامان ويتاكد من اجاباته. سينو استعينوا برضو ببروف. ثالث بروف وهو الكومبريهنسيون اكريت، محتاج مننا احنا نقرا كتير نصوص وبرضو نتدرب. وهتلاقوا برضو في موقع TV 5 موند هتلاقوا برضو امتحانات كتيرة اتدربوا عليها، فهيبقى الموضوع بسيط جدا. طيب ازاي اني انا اقدر اجيب C1؟ طبعا زي ما قلت لكم كومبريهنسيون اورال لو انتوا اتدربتوا كويس تقدروا توصلوا لمستوى C1. داكوغ. بالنسبه للجرامير لا، طبيعي لازم اجيب C2، لازم اقفله، لان هو جوستومون 18 سؤال جرامير. ما بيكونوش حاطين جرامير يعني اللي ممكن نقول عليه اللي هو مستوى العالي جدا، لا خالص، بيكون مستوى B1 B2 بالظبط. فدونك بيبقى فاسيل ان نجيب فيه C2. بالنسبه للكومبريهنسيون اكريت صدقوني يا جماعه الموضوع بسيط جدا، بس هما بيكونوا اخر 5 دوكيمون بيكونوا صعب شويه، بيحتاجوا التفكير فيهم، مش اني الاقي الاجابه في التكست. فدونك عندي من السؤال الاول لغايه السؤال تقريبا 23 مثلا بيكون موضوع بسيط واقدر اجيب ساعه. فدونك انا لو جبت
السي 2 والسي 1 وجبت حتى في الاورال بي 1 الاتيستاسيون بتاعتي هتطلع سي 1 وده كويس جدا على فكره، بيبقى موضوع ممتاز جدا. دونك اتمنى ان يكون في التوكو المواضيع بالنسبه تي سي اف داب، عشان الناس بتتلخبط ما بين تي سي اف داب والتي سي اف كيبك والتي سي اف كندا، لا 3 مختلفين عن بعض وكل جهه بتطلب نوع امتحان معين. طيب ده المعلومات الموجودة عن تي سي اف دب، واتمنى طبعا للناس اللي حابه انها تسافر وتدرس في الخارج التوفيق في الاكزامان، واي مساعده ممكن تسيبوا لي اسئله تحت الفيديو، وهعمل لكم فيديو بالنسبه للخطوه اللي بعد كده بعد ما امتحنا ومعانا الاتيستاسيون ازاي نقدم للجامعات. طبعا في ناس كتيره بتتلخبط ازاي تقدم للجامعه. طبعا بنقدم من خلال موقع كامبوس فرانس، ففي خطوات هعملها معاكم اونلاين ازاي ان احنا نسجل فيه، وان شاء الله ان احنا نتقبل في الدراسه في الجامعات الفرنسيه. ده كان فيديو خاص عن معرفه يعني ايه تي سي اف دب، واتمنى انكم تكونوا استفدتوا، واي اسئله ما تسيبوها تحت الفيديو، وان شاء الله هنزل لكم نموذج للامتحان هنحله مع بعض، وهيكون نموذج كمان او هيكون كمان فيديو خاص بالتي سي اف دب ازاي ان احنا نسجل في الكامبوس فرانس بكل بساطه. وان شاء الله انتظروني زي ما وعدتكم في فيديو عن نماذج الامتحانات الدولف الجديده اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده، وكمان تي سي اف كيبك وتي سي اف كندا وتي او اف. اتمنى تكونوا استفدتوا معايا. كانت معاكم بروف امينه بروفيسور دو لا لونغ فرونسيز دولف داب دالف وتي سي اف تي او اف. طبعا ما ننساش يا جماعه شير واللايك، والناس اللي اول مره شرفوني في القناه شرفت بقدومكم عندي في القناه، ما تنسوش التسجيل وتفعيل الجرس يا جماعه، لاني ان شاء الله هيبقى كل يومين في فيديو جديد هيفيدكم جدا في المستقبل. دونك اشوفكم في الفيديو القادم بحول الله. au revoir.